تخيلوا معايا هذا الركبه ديال الخيل وفي هذا الوقت بالضبط شفتي العود. يا سلام، منظر غزال ركوب الخيل. خلينا هذا المعرض ديال تغازوت باي حيت كاينه الشمس صراحه، غادي يكون زوين في هذاك الوقت ديال الغروب. يعني نزلنا شويه لجهه البحر حتى يبدا شويه الجو يبرد وغادي نطلعوا تما. سبحان الله العظيم، البحر كيعطيك الجو بحال ديال الصيف، بحال تقولي حنا في شهر 8. الناس هانتوما كيعوموا، حنا في الاخر دابا ديال شهر 12 الديور باردين، ولكن جهه البحر هانتوما الناس كيعوموا نيت، يعني بحال الشكل ديال الصيف. ولكن راه كاينه الشمس، راه بحال الصهد، ماشي بحال الصهد، راه الصهد نيت، يعني بحال شهر 8. ولا جيتي تشوف احسن وقت ديال البحر الواحد يستغلوه في هذه الاوقات هذه، يعني شهر 12 1 2 3 كتكون الدنيا خاويه. اول حاجه، ثاني حاجه كتكون يعني داك الدفء ديال البحر كيكون مختلف على الصيف. الصيف بحال كتحرقك ديك الشمس، دابا لا، يعني واحد الجو اللي هو غزال. هانتوما الناس راه كيعوموا، سواء الناس اللي كيديروا السيرف، معروفه هنايا تغازوت معروفه بالسيرف، فالناس اللي كيديروا هذا ركوب الامواج ولا العومان، اولا كما كتشوفوا الناس اللي كيعشقوا الكواد، هانتوما الناس اللي كيلعبوا الكره. المهم راه بحال الصيف، غير هو الفرق انه كتكون خاويه والشمس تبارك الله. هانتوما والله الا بحال الصيف. ما شاء الله، جمال رباني. شوف الناس راه داخلين البحر داخل كيعوموا. والناس اللي كيديروا هكا ركوب الخيل صراحه البنات واحد الجو اللي هو غزال ما شاء الله. هانتوما سمعوا لي الصوت ديال البحر. ونقي سبحان الله في هذا الوقت في العام كيكون نقي وكيكون مختلف، كيعطيك واحد الراحه اللي هي مختلفه، ماشي بحال ديال الصيف. خصوصا انه كما قلت لكم الجو هنايا الدنيا هنا خاويه، فاحسن وقت الواحد اللي بغى يعوم او لا مثلا بغى يدير رياضه المشي، ركوب الخيل، بغى يدير ركوب الامواج، بغى يركب الكواد، الجمل. المهم هذه هي احسن وقيته خاوي، ولا يلعب الكره كما هاد الوليدات هادو. هانتوما سمعوا لي الصوت ديال البحر. يا سلام، الله، حارتوا واحد الراحه البنات.
نتمنى انها تكون كتوصلكم يعني داك الصوت ديال البحر. تمنيت لو كان حتى الريحه تكون توصلكم ديال البحر. كيتقرع في هذا الوقت هذا، كي كنقولوا حنايا كيتقرع على البحر، كتطلق ديك الريحه ديالو ديال الطحالب وديال واو. والمرة دافيه البنات ماشي بارد، لان كما كتشوفوا الشمس. ها انتم راه كاع الناس تيعوموا. يلا عشاق البحر، هذا هو وقته احسن بزاف كاع من الصيف. غزاله البنات والله العظيم الا واعر، سواء كبغيتو تجيبوا الوليدات يعوموا، او لا بغيتوهم يلعبوا الكره، او لا بغيتو غير تجلسوا. كاين اللي كيجيب الكراسه والطبالي، او لا كيكريو هنا الباراسولات وتيجلسوا هنايا، كيجيبوا الكوتي ولا كيجيبوا كاع الكميله وكيسخنوا هنايا وكياكلوا. ها انتم البنات، ها انتم البنات، ها هما الناس كيعوموا. خصوصا هنا الكوار هما اللي كيستغلوا بزاف هاد الفتره في العام ديال البحر. كتلقايهم هما ما كيكونوش الصيف هنايا، ولكن في هاد الوقت في العام كيكون عامر. ها انتم الكوار حتى هما كيعوموا، والناس اللي كيديروا لا مارش، الناس ديال الكره والناس ديال الكواد. يعني هذا هو احسن وقت البنات، احسن وقت اللي بغى يستغلوا في البحر. اللي بغى يخوي الطاقه السلبيه وعاود يجدد واحد الطاقه اللي هي قويه، طاقه ايجابيه، اللي يقدر انه يتاقلم فيها مع الضغوطات الحياتيه، فاحسن بلاصه صراحه هي البحر في هذا الوقت بالضبط. ومن طبيعه الحال حتى الطبيعه كتعطيك نفس تقريبا نفس الحاجه، او الجبال، او يعني الانسان يستغل هذا الوقت في العام، لانه كتكون فيه واحد الضغط على النفسيه ديال الانسان. وملي كيكون هكا داك الضغط باش كتفرغ وباش كتعاود يعني تجدد الطاقه ديالك انك تكمل في هاد الضغوطات هادو، هي انك تفرغوا في شي بلاصه بحال هكا، البحر او لا ركوب الخيل. ها نتوما شفتوا الكوار كلشي كيجري. واحد الجو هنا راه ما نقول لكمش، ما شاء الله. انا من عشاق البحر في هذا الوقت بالضبط، يعني كيعجبني في الغروب، او لا كيعجبني الصباح بكري، او لا في الاوقات اللي كيكونوا ديال شهر 12 و1 و2 و3، يعني الوقت اللي كتكون الدنيا كتكون اول حاجه خاويه بحال هكا كما كتشوفوا. تاني حاجه كتكون حتى البحر في هذا الوقت هذا راه كيختلف على البحر ديال الصيف. سبحان الله، كيكون نقي، كيكون الريحه ديالو كتبدل، كلشي فيه بحال هو تيعيط عليك انه يمدك ويعطيك واحد الطاقه ويجبد منك هذيك الطاقه السلبيه. الشميشه والبحر والجبال.
وركوب الخيل، يا سلام اكثر من هكا. تخيلوا معايا هذه الركبه ديال الخيل، وفي هذا الوقت بالضبط وحده البحر. اه